قول للجماعه دول الحزانه في البدايه. ايه تعال. السلام عليكم. اهلا وسهلا. اي خدمه؟ ايه ده؟ ايه اللي بتعملوه ده؟ ده انتوا ناس محترمين كبار، تعملوا عقلكم بشويه عيال طايشين وتجروا وراهم في كل حته. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده يا استاذ؟ اسكت يا راجل، انت عيب، ده انت طويل عيب. يا منصور بيه اسكت انت كمان، انا عارف ان اكل العيش مر ومفيش حد بياكلها بالذات، لكن اعرف انا ان فيك البلد شغل كتير يناسب سنك يا راجل انت. يا منصور بيه ثم انت ايه اللي لابسه ده؟ ايه ده يا راجل؟ ايه ده؟ انت عيان من فوق وعيان من تحت كمان يا راجل انت. افرض حريم معديه. حريم؟ وشفتك مع مين؟ بعدين هبقى اشرح لكم الموقف. معلش اتفضل يا منصور بيه. ايه ايه اللي حصل لك؟ ايه؟ لا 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 مفيش اي حاجه، ما تاخدش بالك. الجيله هوريك الفريق.